السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. غادي نكملو في السلسلة ديال لي فيديو اللي تندير في لا بيولوجي، وبالضبط في لو كور ديال ليستولوجي. هادي ان شاء الله غادي تكون لا بارتي نيميرو 4 في هاد لو كور. تعرفنا في لي 3 بارتي الاولين، تعرفنا على ديفينيسيون ديال ليستولوجي، شفنا كيلكو كاركتيرستيك ديال اول تيسي اللي تعرفنا عليه هو التيسي ابيثيليال اللي درنا فيه دو بارتي. واليوم ان شاء الله غادي نشوفو تيسي كونجونكتيف. غنتعرفو على تا هو اشنو هما السيلي اللي تيكونو، اشنو هما لي كاركتيرستيك اللي تيميزو مقارنة مع التيسي ابيثيليال الى غير ذلك. الا كنتي جديد في القناة ما تنساش دير ابوني، تبارطاجي القناة مع الاصدقاء ديالك، دير لايك، ولا كان عندك شي تساؤل ولا شي اقتراح خليه في كومونتير اسفل الفيديو. نبداو على بركة الله. Tissu conjonctif, ka définition est l'ensemble des cellules éparpillées, un ensemble variable de fibres ou une substance fondamentale formant la matrice du tissu conjonctif. Les fonctions ديالو المهم رجع la définition ديالو هو مجموعة ديال لي سيليمون éparpillés واللي تيكون تيتشكل تحت من لي فيبر، لأن بارفوا نصيبو من الألياف، وهو واحد سبستانس فوندامونتال. يعني هاد التيسي كونجونكتيف تصيفوه بزاف ديال البلايص، يدخل في بزاف ديال الستريكتيف. هاد التيسي كونجونكتيف يعني عندو أهمية كبيرة في وسط الأورغانيزم. هاد التيسي كونجونكتيف من الوظائف ديالو ولا لي فونكسيون، لو سوتيان تيدير الدعامة، يعني تيخلي هداك الجسم مثلا بارفوا واقف. نيتريسيون تيلعب دور نيتريتيف، يعني عن طريقه تتم التغذية ديال بعض الخلايا. و ديفونس دو لورغانيزم، مثلا مشينا للدم راه تنسيو فيه بارفوا التيسي كونجونكتيف، وحنا عارفين بلا التيسي كونجونكتيف الدم الدور ديالو هو الديفونس، يعني الكريات البيضاء وكذا يدخلوا في لا ديفونس. يعني من الوظائف ديال التيسي كونجونكتيف انه تلعب دور كبير في الديفونس ديال لورغانيزم. وي تيسي كونجونكتيف هو قلنا ان انسومبل دو سيليل، لان تيسي في الديفينيسيون ديال تيسي شنو هو ان انسومبل دي سيليل، يقدر يكون ان انسومبل دو فاريابل دي فيبر. هما لي فونكسيون ديالو انه يلعب الدور ديال السوتيان، نيتريسيون، ديفونس دو لورغانيزم. لي كونستيتيون ديال التيسي كونجونكتيف كيما قلنا هو مجموعة ديال الألياف، يعني كيتكون من واحد الفيبر، سبستانس فوندامونتال، واحد السبستانس زائد واحد السيل، يعني هاد الثلاثة اللي جمعتهم تعطيك تيسي كونجونكتيف. تيسي كونجونكتيف تيتكون من ثلاثة ديال الحوايج، لي فيبر، الألياف، زائد واحد السبستانس فوندامونتال تعرفو عليه، ولا واحد الماتريس، بحال كيما شفنا السيليل ايبيثيليال. السيليل ايبيثيليال ديما كيتكون من واحد الماتريس اكسترا سيلولير. حتى هنا هاديك الماتريس اكسترا سيلولير اللي كاينه في التيسي كونجونكتيف هي واحد السبستانس فوندامونتال زائد لي سيليل. هما ثلاثة الحوايج اللي تيكونوا ليا التيسي كونجونكتيف: فيبر، سبستانس فوندامونتال، زائد لي سيليل. من هاد لي فيبر اللي تيتكون منهم التيسي كونجونكتيف عندنا لي فيبر كولاجين. اشنو هو الدور ديال لي فيبر كولاجين؟ ريزيستانس او تراكسيون اي فورس ميكانيك. ملي تكون عندنا واحد الفورس مثلا ميكانيك، واحد القوة ميكانيكية ولا عضلية، ولا غادي يدخلوا هاد لي فيبر دو كولاجين. عندنا لي فيبر ريتيكولير، ريزو دو فيبر يتكون من الريتيكولين، هاداكشي علاش سميناهم ريتيكولير. الدور ديالهم هو سوتيان، دعم ديال الجسم. وعندنا لي فيبر إلاستيك، ريزو دو فيبر ريش اون إلاستين، إلاستيسيتي، يعني هاديك مثلا هاديك العضلة ولا ديك الإلاستيسيتي تيعطيوها ليها تجيها من هاد لي فيبر إلاستيك. ماشي بالضرورة تكون عارف هاد مثلا الدور ديال، يعني الميكانيزم ماشي الدور، الميكانيزم ديال كل واحد في هاد لي فيبر. حقاش هاد لي فيبر هادو غادي تعرف عليهم ان شاء الله في الكور ديال الفيزيولوجي انيمال، فاش غنبدا ندرسو الميسكال
ولا غتزود. يعني في الاس 4 غادي تبداو تعرفوا على الدور ديال هاد تشوفوا هاد لي فيبر اون ديتاي. انت اللي مطلوب منك دابا ان التيسي كونجونكتيف يتشكل من لي فيبر ومن لي كأمثلة على هاد لي فيبر عندنا الثلاثة هادو: فيبر دو كولاجين، ريتيكولير، إلاستيك. هادشي اللي مطلوب منك انك التيسي كونجونكتيف راه يتشكل من لي سيليل زائد لي فيبر زائد واحد سبستانس اللي هي فوندامونتال. هاد السبستانس فوندامونتال شنو هي؟ تشكل نتايا من بزاف ديال الحوايج. لو لان كما قلنا راه من لي فونكسيون ديال هذاك التيسي كونجونكتيف لا نيتريسيون، يعني باش يدير هو الدور ديال لا نيتريسيون خاصو يكون يحتوي على واحد العناصر ديال لا نيتريسيون. يعني هاد السبستانس فوندامونتال اللي كاين في التيسي كونجونكتيف راه تيتشكل من لو، لي سيل مينيرو، بوليساكاريد السكريات، غليكوبروتيين المهم لي بروتيين، و يتشكل ثاني من لي سيليل. لي سيليل اللي تيشكلو التيسي كونجونكتيف عندنا لي فيبروبلاست برينسيبال، يعني بشكل كبير هما لي فيبروبلاست. وي التيسي كونجونكتيف يتشكل من ثلاثة ديال الحوايج: سبستانس فوندامونتال زائد لي سيليل زائد لي فيبر. لي فيبر تعرفنا على كيلكو اكزومبل اللي شفنا، و سبستانس فوندامونتال هو اللي كيلعب بحال نقولو الدور ديال هاديك لا نيتريسيون، لأن كيحتوي على لي عناصر اللي هما نيتريتيف بحال لو، بحال لي سيل مينيرو، لي بوليساكاريد، لي غليكوبروتيين إلى غير ذلك. لي سيليل من لي سيليل برينسيبال ولا رئيسيين اللي تيشكلو تيسي كونجونكتيف عندنا لي فيبروبلاست. ديفيرون تيب دو تيسي كونجونكتيف عندنا تيسي كونجونكتيف لاش، يعني دابا ندخلو الانواع. كيما شفنا في التيسي ايبيثيليال شفنا فيه جوج انواع برينسيبال، واحد ديال غيفيتمون وواحد غرونديلير. هنا عندنا كذلك انواع. فهاد لي تيسي كونجونكتيف النوع الاول تيسي كونجونكتيف لاش، هادو هما لي سيليل اللي تتشوفو اللي هضرنا عليهم لي فيبروبلاست اللي هما اللي كيشكلو لي برينسيبالمون تيسي كونجونكتيف، راهم هاد لي فيبروبلاست. زائد دائما هداك التيسي اللي هو فوندامونتال اللي كيلعب الدور ديال اللي قلنا يتشكل من لو لي سيل مينيرو. ديفيرون تيب دو تيسي كونجونكتيف. عندنا تيسي كونجونكتيف دونس، عندنا لاش وعندنا دونس وعندنا ريتيكولور اديبو. بالنسبة لجاية من الدهنيات، يعني تيسي سكوريتيك لأن قلنا من لي فونكسيون ديال هاد التيسي كونجونكتيف الدعامة لو سوتيان، يعني أنه كيتشكل حتى من واحد تيسي سكوريتيك ديال لي ميسكل ديال ميسكل، يعني تيسي كارتيلاجينو اي اوسو هما العظام. يعني التيسي سكوريتيك غنصيبو فيه واحد الماتريس اكسترا سيلولير اللي هي سوليد. وعندي تيسي سونغين لان قلنا من الوظائف ديال هاد التيسي كونجونكتيف ديفونس، يعني غنصيبو حتى في الدم، يعني يشكل حتى التيسي سونغين راه هو نوع من انواع ديال التيسي كونجونكتيف. تيسي سونغين هو واحد تيسي سبيسياليزي سيليل سونغين زائد واحد البلازما، المهم الدور ديالهم تيكون في الديفونس. هادو هما الانواع ديال تيسي كونجونكتيف اللي ممكن خاص تعرف. تيسي كونجونكتيف اللي شفنا الاول لاش هذا دونس، وعندنا ريتيكولير اديبو بالنسبه للدهنيات، يعني تيكون البلايص اللي كيكونوا فيهم لي غريس يعني الدهنيات ولا لي ليبيد. تيسي سكوليتيك اللي كارتيلاجينو ولا اوسو بالنسبه للعظام، يعني فيه واحد الماتريس اكسترا سيلولير سوليد، هذا هو اللي كيلعب الدور ديال لو سوتيان يعني يخلي الجسم واقف. و تيسي سونغين اللي سي سبيسياليزي سونغين، يعني مثلا يدخلوا في الديفونس ديال الاورغانيزم. غنشوفو تيسي سكوليتيك اللي قدا كارتيلاجينو اي اوسو، يعني هذا تكون الدور ديالو هو كارتيلاجين اوسو كونجونكتيف سبيسياليزي زائد واحد الماتريس اكسترا سوليد. هذا هو التعريف، يعني حقا بما انه تيب هو ديال تيسي كونجونكتيف، راه التعريف ديالو هو انه تيسي كونجونكتيف سبيسياليزي زائد واحد الماتريس اكسترا سيلولير سوليد. تيسي كارتيلاجينو هذا غير اكزامبل. كيما تشوفوا عندنا ان سول تيب سيلولير اللي هما لي كوندروسيت زائد واحد الماتريس اكسترا سيلولير ابوندون اي كومبلكس. à partir de la
كوندروبلاست، يعني الخلايا اللي يشكلوها التيسي كارتيلاجينو هما لي كوندروبلاست. لأن في الأول قلنا هنا لي تيسي كونجونكتيف تيتشكل برانسيبالمون ماشي غير هما لي كاينين، غير هما الرئيسيين اللي فيهم هما فيبروبلاست. يعني من لي سيل الاخرين اللي غادي نقدر نصيف في التيسي كونجونكتيف هما لي كوندروسيت، وبالضبط في التيسي كونجونكتيف دو تيب كارتيلاجينو اوسو. الماتريس اكستراسيلولير اللي كاينه هنايا بحال تلعب هي الدور ديال ديك السبستانس فوندامونتال، يعني تتشكل من لي زاسيد ولا لي سيلفات الى غير ذلك. ne contient pas de vaisseau، ما فيش لي فيسون، ما فيش هادوك الشعيرات ديال الهوية sanguine. il nourrit par diffusion à partir des capillaires sanguins du tissu conjonctif. يعني شكون تجي هاديك لا نيتريسيون تجي عن طريق هادوك لي كابيلير sanguins دي تيسي كونجونكتيف. يعني اللي خاص تعرف ان التيسي كارتيلاجينو ما فيش هادوك لي فيسون sanguins. La croissance se fait par médose كيما قيسان، تكون عندنا سيليل تتمقاسم، تكون عندنا سيليل تتمقاسم. هادشي ندوزو عليه لأنه ماشي مهم. عندنا تيسي أوسو يعني واحد الماتريس اكستراسيلولير سوليدير هي ماتريس أوسوز بارتيكولاريتي باش نقول السكوليت، باش تقول واحد الهيكل ولا الوظائف ديالو عندها فونكسيون ميكانيك ريزيستونس او شوك، يعني سوتيان ديال كور دعم ديال تيخلي الجسم واقف، بروتيكسيون دي زورغان. هذا هو الدور الميكانيك، الفونكسيون ميكانيك. فونكسيون ميتابوليك فاش تسمى ميتابوليك عندها شي علاقة بالنيتريسيون. الغول دون ليكيليبر دي ميتابوليزم فوسفو كالسيك، يعني بالنسبة للكالسيوم، يعني ديما العلاقات ما بين العظام والكالسيوم راه كاينة واحد العلاقة. فونكسيون هيماتوبويتيك، لأن لاموار أوسوز اللي كاينة في الجسم هي اللي هادي بالضبط غادي تعمقو فيها مزيان في الكور ديال ليمينولوجي، باش تبداو تهضرو على ليمينيتي وتهضرو على السيستم سونغين وتهضرو على لي سيليل روج ولا هادوك لي سيليل بلونش، يعني الخلايا الحمراء ولا الخلايا البيضاء. غتهضرو على هاد الإيماتوبويتيك. هاد الإيماتوبويتيك هي البلاصة فين تيوقع لا سانتيز ديال هادوك لي سيليل ولا الخلايا الأم ديال هادوك اللي غادي يجيو منها لي سيليل روج ولا لي سيليل بلونش. يعني هادي الدور ديالها أنها تعطيني كاع الكوريات اللي كاينين في الدم، هاد الإيماتوبويتيك. كونستيتيون دي تيسي أوسو عندنا كيما قلنا ماتريس اكسترا سيلولير زائد لي سيليل أوسوز. هاد لي سيليل أوسوز فيهم أنواع أوستيوبلاست أوستيوسيت إلى غير ذلك. ماتريس أوسوز هي كونستيتي دو ماتيير أورغانيك إلي سيل مينيرو. كيما قلنا هاد الماتريس أوسوز ديما غير هاداك السبستانس فوندامونتال، عوض ما في هذاك الديابوزيتيف الأول كنت كنهضر على تيسي كونجونكتيف أون جينيرال، عوض ما نسميها ماتريس ونبقى نسميها ماتريس أوسوز ولا ماتريس كارتيلاجين على حساب التيسي كونجونكتيف اللي كنهضر عليه، سميتها سبستانس فوندامونتال. بما أن حنا كنهضرو على واحد النوع من التيسي كونجونكتيف هنا اللي هو التيسي أوسوز، سميناها ماتريس أوسوز. ماتريس اكستراسيلولير constituée de matière organique et sels minéraux. Matière organique, fibres, collagène et la substance fondamentale. Sels minéraux constitués essentiellement d'hydroxyapatite إلى غير ذلك. هذا تيب ديال هذوك الخلايا ديال تيسي أوسوز، الأوستيوبلاست هما السيليل انديفيرونسي، يعني باقي ما عندهمش واحد فاش نقول ديفيرونسياسيون يعني الخلية اكتسبت واحد الوظيفة معينة. انديفيرونسي يعني باقي ما عندهاش واحد الوظيفة. كوبيك سون لوجيك افيك اكسبانسيون سيتوبلازميك. كيما تشوفوا دابا هذا هو السيتوبلازم بحال وقعت لي اكسبانسيون، هذا هو السيتوبلازم بحال زاد هرب هنا وهرب هنا، يعني هذه الاكسبانسيون تسمى سيتوبلازميك. سيتوبلازم بحال تفرع
راه غير سيتوبلازم وقع لي برولونجمون ويعطينا هاد الاشكال هادو. سيتي على سيرفاس دي تيسي اوسوز، بما ان تتشكل هي تيسي اوسوز راه تتكون في لا سيرفاس ديالو. الدور ديالها لا فابريكاسيون دي كونستيتيون اورغانيك دو لا ماتريس اكستراسيلولير. اوستيوسيت هو النوع الثاني ديال هادوك الخلايا، هما هادو ديفيرونسي ولكن انكابابل دو سو ديفيزي. فيزيوني ايطوالي يعني تتكون سو فورم بحال الشكل ديال ايطوال، بحال الشكل ديال النجوم. الدور ديالها هي ايشونج اونتر لو فلويد تيسيلير الى سيبستانس اوسوز، يعني ليكيليبر ديال الكالسيمي. يعني عندنا الكالسيوم، معناه كما قلنا الكالسيوم، هذاك الكالسيوم يعني النومبر ديال الكالسيوم في الدم، يعني الدور ديالها انها تلعب ليكيليبر التوازن ديال الكالسيوم. كالسيوم هادي ايمي تعني ديما الكونسونطراسيون ديال واحد شي حاجه وسط الدم، يعني كالسيوم. النوع الثالث ديال الخلايا اللي تيشكلوا ليا تيسي اوسو عندهم الاوستيوبلاست. ناخذ واحد الليزر باش نبين. هاد تيكونوا ممثلي الجيون سيتي على سيرفاس، هادي هي لا سيرفاس ديال تيسي اوسو، هما تيكونوا على سيرفاس ديالو، عندهم واحد لي بورديو اون بوس، يعني عندهم بليزيور نوايو، كيكتشفوا بزاف ديال لي نوايو فيهم. السيتوبلازم ديالهم تا هو غيشبه واحد ليزوزوم. هاد ليزوزوم الدور ديالهم راه بحال ليزونزيم. ليزوزوم لي نومبروز فيزيكيد وفيهم بزاف ديال لي فيزيكيد. يعني الدور ديالو هو تيدخلو تيديرو لا غيابسورسيون دي تيسي اوسو، يعني الدور ديال تيلعب واحد الدور في الامتصاص. هادو هنا تنسالي هاد لا فيديو. في هاد لا فيديو تعرفنا على ديفينيسيون ديال تيسي كونجونكتيف، شنا كيلكو فونكسيون ديالو وشنا كيلكو كاركتيرستيك، كيلكو تيب ديالو اللي تعرفنا كاين هما فيهم بزاف لي تيب. شفنا واحد جوج ديال لي تيب بحال الكارتيلاجينو اوسو، يعطينا كيلكو اكزامبل فيهم. نتا ضروري خاصكم نعرفو هادوك السمية ديال هاد لي تيسي كونجونكتيف. ان شاء الله غادي نزيدو واحد البارتي في هاد التيسي باش نساليه وندوزو ان اوتر تيب دو تيسي ان شاء الله باش نساليو هاد لو كور. تنتمنى نكون وصلت المعلومة، ولا داكشي تساؤل خليه اسفل الفيديو، والله يوفق الجميع ان شاء الله. ومتنساش دير ابوني وتبارطاجي الفيديو الى عجبك مع الاصدقاء ديالك.